سبحان الله، ملي كتبقاي تشوفيهم واحد الراحة نفسيه. شي نقول لكم واحد الحاجه، انا ما كنتش مبليه بالدجاج. سبحان الله، كتلقى داك الريش بحال القطن، كتغطي البيض بالريش ديالها، هذيك راه قارقه. السلام عليكم المشاهدين ومرحبا بكم في هذا الفيديو ديالكم، ال commentaire ديالكم، الله يسهل عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو هذا. كما قالت اختي سميره، واخا كنعاودوا نفس الهضرة سمحوا لنا. اليوم جبنا اختي سميرة الحرارة هذا النهار. الحرارة يا المشاهدين. وعمرنا لهم هذا النهار البركة هنايا ديال الماء، خلينا لهم معاهم. تبارك الله كي سميتو كيعجبهم هذاك الغيس يلعبوا فيه ودا كيتكربصوا، كيمشيو يغسلوا ويديروا الحمام ديالهم. ضروري. يلا المشاهدين ديالي، كيما بقيتو معنا، حنا راه دوزت ديال لور الدار، دابا راه كنعمر الماء للدجيجات غنبردهم ان شاء الله، غنرش ليهم الكرابه ال grillage بالماء، وعمرت البطة المشاهدين كما كتشوفوا معايا. والله الا من قبيلة هما كيدوشونا. وتبعونا ان شاء الله فيسبوك، تلقاو ان شاء الله الرابط ديالي ديال البط كيدوش قبيلة هنا، ومرحبا. كما قالت سميرة، فيديو ديالها في فيسبوك، كاينين فيديوهات زوينين، حلوين، يعني واحد النظرة فيهم زوينين، ما تبخوش عليها اخوتي بواحد j'aime، واحد ال commentaire، بارطاجيو الفيديو وقولوا لها جايين من عندك من اليوتيوب معنا سميرة البدويه. يلا اخوتي نتلاقاو مع الدجيجات. يلا المشاهدين، نتلاقاو ان شاء الله مع الدجيجات دابا. وشوفي يا سميرة وسميره يا اختي، وكنقلوا الماء في الليل وبالنهار يا اختي، وشوفي الدجاج مسكين واكح. واختي راه السرقي، الله يحسن العوان. والله الا كنقلوا، قسما بالله هاد البكمه هادي راه على رقبتنا. غادي تشوفي انت، شوفوا أيوة، ما شاء الله. شوفي شوفي الدكوره ديالنا. العاشق في النبي يا ربي، الله يسخر فيهم. آمين. والله يعمي عليهم عين الشيطان. اخوتي راه عاد درنا الحمد لله، اللهم لك الحمد انهم براو. لا يا خيتي. ها انتم يا المشاهدين العزاز، والله الا هي ما كنعطيو الماء، ولكن اصبحت اليوم الحرارة يا المشاهدين طلعت من الصحراء، والله يبردها علينا يبردها عليكم المشاهدين. هادشي اللي غنقولوا خوتنا، وما تنساو من ال j'aime ديالكم، ال commentaire ديالكم، الله يسهل عليكم، دعموا اختكم في القناة، تجي لكم ان شاء الله الجديد يا المشاهدين العزاز. كنبغيكم نتوما كاملين، يا اللي داخل المغرب اللي خارج المغرب، نتوما راه عزازين وغاليين. والتحقوا بينا في سميرة البدوية في فيسبوك، راه حنا كنحطوا فيديوهات زوينين وملاحين. وشكرا لكم، يلا نتلاقاو. وخفاف على قلبكم. ياك اختي. وهاد الدجيجه هادي اقول لي بزاف الناس علاش راها مازال صغيرة، يلاه عاد التوكه هادي، ولكن راكم عارفين في وسط الدجاج وفي وسط وسط الفرارج. الفرارج. هذاك التالي عاد عزلتها بوحديتها، ما بغيتش نخلطها مع الدجاج. دابا هنايا هادو كاملين ما كاينش الفروج، ياك سمير؟ لا، هنا ما كاينش الفروج. هنا عندي ثلاثة الفرارج ديال براهما، جوج المشاهدين خديتهم انا، واحد درتو مع الدجيجات ديال براهما، واحد درتو مع الدجيجات ديال عندي واحد ثلاثة دجيجات البلديين، واحد هداتو ليا مريم. ها أنتم سرقتو لها. المشاهدين. سرقتو لها. يا مريم راه. وسميره وطلقنا الزريعه من ديك البيض. هذاك البيض زوين كلشي. وسميره كتهدد علينا بالشطه وما عارفين غادا، وقلنا غناكلو الدجاج. ان شاء الله يا المشاهدين غنمشي غنشطب البلاصة ديال البيبيه فين غياكلوا ان شاء الله الماكلة. يلا سلام. مرحبا بكم عندي. وكما شفتوا اخوتي. يلا المشاهدين، كما كتشوفوا حنا داخل جيت البيبي ديالنا، الحمد لله يا ربي برا من جدريه، مالك الحمد يا ربي، كنحمد الله ونشكرو. دابا يا المشاهدين انا جبت هاد الشطابه، غنشطب هاد البلاصة ديال السيمات اللي غنحطهم الماكلة كما كتشوفوا. والله الا هاد ال grillage النهار كنشطبو، النهار ما كنشطبوش اخوتي، ولكن واحد الحاجة المشاهدين، علاش النهار كنشطب النهار ما كنشطبش؟ راه كيجلسوا نهار كامل هنا، تزيد الليل كامل، هذاك الشيء اللي كان المشاهد غير كيعمروا ليا ال grillage حاشاكم من البزق. دابا غنشطبو يا المشاهدين العزاز، راه خلاو العلفاش ديالهم. الشبعه الشبعه وما ديرها. انتم كما شفتوا العلف راه هو فينا هو دابا، غتحيد غير داك الوسخ. دابا غنشطب انا غنجلب، ها انتم يا المشاهدين ها العلف. والله الا متهليين فيهم صراحة الله، وتبارك الله دقيقين ماشي زعما، الله يعمي عليهم عن الشيطان. المشاهدين العزاز اللي بغى بيبي الكحل ماشي الكري الكحل المشاهدين راه غنبيعو. ولكن يا سميرة الكره ديال الكري غتبيعيهم. الكره ديال الكري راه غنبيعهم. دابا الكره راه باين ليا هنا ما نعرف. راه باينين يا سميرة. المهم راه جوج راه ثلاثة. كيكونوا عاليين ياك. عندهم هذاك عندهم عاليين. المهم اللي بغى بيبي الكري ذكوره ماشي نتاوي، نتاوي قلت لكم المشاهدين العزاز اللي هذيك البركة اللي غتكون غناخذها انا وجمعه، غنخليو ان شاء الله منهم ذريعة ان شاء الله. حتى العام الجاي ان شاء الله طول العمر وتخرج ان شاء الله في شي بخيته زوينة ونبيع خوتي ان شاء الله يا ربي. واللي بغى ذكوره ونتاوي مرحبا بكم. المكان غنقول لهم المكان سميره، حنا نواحي ديال تيفلت اقليم الخميسات. اللي بغى الذكورة ديال bébé ال gris، واللي بغى bébé الكحل مرحبا به على راس والعين. حنا bébé كحل غنبيعوه، والذكوره ديال ال gris. اما النتوات ال gris ما غنبيعوهمش. لا، دابا غنبيعوهم. يعني كنعطيو. سميرة اجا اختي، بحال بالنسبة لهاد هذه، ها هي اللي مزوقه، حتى هي غتباع؟ لا، هذيك غنخليها. لا، اللي مزوقه فيها البيض والكحل. غنخليها هذيك. هذه غتخليها؟ غنخليها ان شاء الله، ندير شي حطانات ان شاء الله يا ربي، ونتمناو الخير ان شاء الله. هذاك الشيء. هاد bébé المشاهدين، علاش بغيت نخليها انا؟ زين ربطهم وصحهم، ما عندي المشكل. الدجاج اخوتي راه واعر في التسراح، واعر في التقبيل. هاد bébé دابا لا بغيت دابا ندي حتى جيت الغابة نسرحو غنديه. هذاك علاش الشيء. كيمشي الدجاج ما كيمشيش، انت غتجري من هنا هو كيخرجك من هنا. ايوا. هادشي اللي كاين الحمد أخوتنا. لله، اللهم لك الحمد. وهذاك الذكر راه عنده عام المشاهدين ديالي. دابا عام سمير؟ هذا عام، هذا راه بات هاد الوليدات. دابا هذا ما غنقدروش نبيعوه، هذا لا، دابا غنخليو الزريعه ديالنا، يعني هذاك غيبقى ان شاء الله عندنا حتى يفرقنا ولا نفرقوه. هذاك غنخليهم ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله، الله يسخر الجميع. وما j'aime، commenter، كنتي مازال مشاركتيش معنا في القناه. نجيب الماء. درنا واحد abonné وواحد جرس، حرك الجرس باش يوصلك الجديد ديالنا. يلا سامي، عطيهم العلف عاد سير جيبي الماء. لا، نمشي نجيب لهم الماء. عندك بغاو يشربوه حتى هما كيكبسوا بحال البط. كيتريشوا. شوفي شوفي يا سمير، والله الا عندك الصح. قلت لك بغاو يشربوا. علاش عرفتو؟ خلاو الماكله، صافي كيخلاو الماكلة كيبغيو يشربوا. غنعمر لهم هاد البانيو. حرارة هاد النهار، هاد النهار خصنا نعطيهم ثلاثة ديال المرات في النهار، خصنا وانا نعطيو عطيت حتى وسط لهم البارح النهار. حتى المغرب، والله اخوتي حتى المغرب عطيت لهم الماء. مع دابا هاد الحرارة ضروري تعطيو الماء للدجاجه ديالكم، الا ما عطيتوش الدجاجة ديالكم غيتجيفوا لكم المشاهدين العزاز. هاد النصيحة غير كنعطي لكم المشاهدين واسمحوا لي. المهم الماء ضروري يكون عند الدجيجات كما كان الحال، الدجاج، البط، الطوس، الحجل، ما شاء كما كان الله. الحال. سبحان الله، ملي كتبقاي تشوفيهم واحد الراحة نفسيه. شي نقول لكم واحد الحاجه، انا ما كنتش مبليه بالدجاج وجيت لهاد البلاصة هادي تبليت بالدجاج. ما كانش عندي الدماغ ديال انني نربي دجاج ولا راه العام الاول العام الثاني راه ما مربيه حتى الدجاج. راه بدات ليا الدجاج، بدات ليا سميرة الله يخلف عليها، هي اللي عطاتني عتوقه، قالت لي هاكي هاكي بدا يلاه نوضي تخدمي على يعني ديري الدجاج ديري على راسك. درت دجاجه تباع بعتها، وليت يعني بقيت كنبيع ونشري نبيع ونشري، والحمد لله ملي جاب لي الله ربي هذيك الدجاجة البيضاء سميرة من المشروع هذيك كانوا فرقوا العتيزقات، وقالت راجلي هذيك العتوقه، قلت له راها راه انا ناخذ. هي اللي باش بديت بها. والله يسخر الجميع والله يسهل على كل واحد. فين كتشرب؟ شوف سميرة. هذا راه حد هذا كيضربني المشاهد، والله لا عطاني الدم. ها انتم سير تاكل، هو ضربني وسير تاكل، سير سير سير. الدجاج مشى، ال bébé مشى، البط مشى يا سميرة يعوم. البط والله دابا غيمشي يدوش دابا، ما عرفتش هاد الحارة يا اختي، الله يحسن الاوان. اليوم ما عرفتش شحال واصله. والله ما نعرف، الله يحسن الاوان. شوف شوف. هاد الكره اللي بانوا المشاهدين عندهم هاد السلسل اللي هابطوا من تماك، شوف سبحان الله. هذا ذكر سميرة، هذا اللي عالي. هذاك ذكراه. يعني تقريبا كاين الاكثرية ذكورات. الكره اللي كاين عندي هنا والحمد لله، هذه نتوى. هذه نتوى. هذه حداك نتوى. هذه نتوى، هذه ها هي. كحلة. نتوى لك ثلاثة حداك ثلاثة. لا ما في. هي نتوى راه. ايوا راه كاين ثلاثة ديال النتوى تا سميرة ديال ال gris. هذا وحده ديال الجمعة. حقا وحده ديال الجمعة كاين هنايا ديال. كاين اللي فرقات الحجل. دابا تلفات ليا مع هادو ما بانت ليا. وهي دابا المشكلة لا راها سميرة راها باينة، ماشي هذيك اللي غليظة راها. ما نعرف بحال كنت. ولكن لا راه المحايله ماشي هي. بي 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 محايله. شي غيبيض. ولكن غنقول لك واحد الحاجة، يعني البيض ديال هذا راه ما نقرقوش. لا تنعاودو التبيض الثانية، يعني هادو غنقرقو غنبيضو غنحيدوهم سميرة ديك البيضة نحيدوه لهم، ما نقرقوهمش حتى التقريقه الثانية غينوضوهم. التقريقه الثانية ان شاء الله يا ربي. دابا كيتسناو الماكلة سميرة. ودابا المشاهدين انا جبت لهم السكالي كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل ديال فيسبوك، قلت لكم راه غنبدل لهم العلف. دابا بقى لي واحد 5 كيلو ديال العلف بغيت نكملوا ليهم، حنا ناخذ لهم ان شاء الله الشعير ان شاء الله يا ربي. ما بغاوش السميرة، بغاوش الشعير. صافي غنخليهم بارك عليهم. اي لا مني هذاك واحد العشية عاوتاني. انا زادك الشطابه راه خليتها. يلا المشاهدين ديالي، كما كتشوفوا bébé ما بغاش ياكل، واختي مريم قبيلة هي جالسة هنا، والله ما ردت البال المشاهدين. شنو كاينه ويلي؟ لا، قلت لها داكي مراد. اويلي، خلعتيني، صحابني شي حاجه، شي حنش ولا شي حاجه. ها انتم يا المشاهدين ما الأعزاء. شاء الله، بداو السميده كبيضه. هيا الحمد لله، هما لك الحمد المشاهدين. الحمد لله. هيا bébé وحده منهم كتبيض يا المشاهدين، هما لك عاشق الحمد. النبي يا ربي، هيا وحده العاشق يا النبي. المشاهدين، هما لك الحمد يا ربي، الحمد لله يا رب. اللهم لك الحمد. المهم طلقوا شنو لنا هاد هذا؟ شنو الفرحة. بغى هذا؟ شنو بغى هذا؟ هذا راه كيضرب هنا، هذا راه ولف الضرب معايا. دابا غتخليها تما سميره؟ نخليها انا حتى تعاود ليها الطبيعة الثانيه، حنا نديرهم الحطانه، نجيبهم الحطانه إن شاء الله. ما عشق في النبي يا ربي. والناس كيقولوا لي يا سميرة في الفيسبوك، كيقولوا لي راه الناس راه البيض bébé كيبيض، كنقول لهم لا، حنا حابس عندنا البيض. قال لك علاش حنا حاس عندنا مريم ما كنطيقوش ال bébé ديالي يترح، bébé تيكون يترح. وفين غنطلقوه يا سميره؟ البحاير كاينين مع جنابنا. حنا جينا في واحد البلاصة اللي عباد الله كاملين يعني جيران وداك الشيء دايرين البحاير، الله يسخر لهم، ما يمكنش عاوتاني تطلقي عليهم bébé. سميره، هذا واقع هذه راهي مال المحموريه سميره. كلشي زين. لا لا، هذيك النوع ديال الاحمر. أيوة، الحمد لله، حتى حنا بغينا نخلطوا السلعه. ان شاء الله بحول الله، الله يسخر يلا خوتنا، الجميع. نمشي نتلاقاو ان شاء الله مع البط، راه كيمشي كيدوش ليه. يلا معايا، مرحبا بكم. يلا سمير. ها انتم اخوتي، هذه البط ديالنا براد مع راسو في هاد الصباح هذا. دابا غنعطيو شوية الماكلة ياكل. ها. هو سبحان الله البط عنده المناعة قويه، بارك الله. انا كنشجع اي واحد صراحه، الله كنشجع اي واحد اللي بغى يربي البط، راه والله الا واحد يعني زوين، يعني دائما كنقولها في الفيديو. يعني مشروع مربح، واخا يعني 6 شهور كيحبس، 6 شهور، 6 شهور كيبيض، ولكن ملي كيبيض اخوتي راه العشق في النبي. وبزاف الناس يسولوني كيقول لك زعما سميتو كي كديري تعرفي الدجاجة البطة كتقرق البيض. اخوتي راه ملي كتبقى تبيض تبيض تبيض، كتجي واحد الوقيته كتقرق تما كاينه البيض ديالها. اللي بغى يقرقها راه كيخليها مع البيض، اللي ما بغاش يا مريم، كما كتشوف، كما قالت اختي مريم على البطة اللي كتقرق، المشاهدين العزاز اللي ما كيعرفوهاش، راه كتلقى الريش ديالها، سبحان الله، كتلقى داك الريش بحال القطان، كتغطي البيض بالريش ديالها. هذيك راه قارقه. الا شفتوا البطة مازال ما كتلقش الريش، هذيك ما قارقاش. هي كتلقى الريش بحال القطن، كتغطي بارك الله هذاك البيض كامل. دابا هاد التجربة راه جبتها من البط ديالي المشاهدين العزاز. وانت فدتينا يا سميره، انا ما كنتش عارفه، نكذب عليك. كتغطيها بالريش. هاني صورتهم سميره، ما تخافيش. دابا سميرة فوق ما نصوروا شي فيديو تقول لي خلي لي التصويره souvenir كذا. دابا التليفون عمرنا غير بالتصاور ديال الدجاج. ايوا الحمد لله. الله يسخر الجميع. المشاهدين هو هذا، ها هو يا المشاهدين. يلا اخوتي، السلام عليكم، نتلاقاو فيديو الجاي. ما تبخلوش علينا ب les likes ديالكم، commentaire ات، partagيو الفيديو كيما كنتقاتلوا ونجيبوا لكم الجديد الجديد. ديروا لنا نتوما، فرحونا بال j'aime ديالكم وال commentaire ات ديالكم. ولا ما كنتيش مازال ما مشاركش معنا في القناه، ديرنا واحد abonné، حرك الجرس باش يوصلك الجديد ديالنا، ونتلاقاو في امان الله. الا وصلتي حتى هنا صلي على النبي ودير واحد ال j'aime. يلا بسلامه عليكم. اخوتي، السلام عليكم.